Ciao tutti، مرحبا بكم في vlog جديد. هاكم تراو في الطقس شبيبة، عامل طلع الطقس، طقس صيفي بامتياز، سخانة سخانة سخانة. في السخانة هذه خويا فما حاجة بركة تصلح الصحين تونسي، و puisque نحنا في باريس خويا قلنا نمشيو لبلفيل. هذه بلاصة متاع تنجم تقول متاع توانسة في باريس، نعملوا صحين تونسي غاديكا باش نتقابلوا مع الولاد لهنا. كالعادة شباب ما تنساوش كال subscribe، حطوا لنا commentaire مزيان وكي j'aime bien sûr، وبعث الفيديو لاصحابك. تبعنا زاد على الانستغرام والتيك توك، لا كريم، تلقاوني على الانستغرام والتيك توك. ويلا نمشيو بالفيل صاحبي. أوب. أو الناس تجري خويا، كنتش في السخانة هذه أنا كيفاش يجري برجولية. أوي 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 مالا شمس. اسمعني خضيرة بس كلا زعما. جيت لوش التليفون نسيت نصور فيه. عبارة تنكعبوها نقدر نحكيو. هي نتصور فما درجة تكعيب نحكيو فيه على تاريخ بلفيل، نحكيو فيه زاد على الطقس والسخانة تاع باريس. برجولية صاحبي مش normal، 3 أيام التالي ندور في كبوت ويدين طوال، واليوم يا الولاد أقسم بالله سخانة يا سخانة بالحق، صيف معناها مش تفدليك، بالرسمي صيف. اجا كان تشوفوا عاملة دورة في الحومة كلها في نص شرطوات. désolé على الصوت، راني ناخذ micro وال micro اللي عندي ما pardon. وال micro اللي عندي ما يصور كان بالبلوتوث، واللي هي تخلي ال qualité نتاع الصوت مش طيارة برشا. donc انا قاعد نصور بميكرو التليفون الى ان ناخذ واحد بال transmetteur، شو اسمه هي الحاسيلو. عاد طقس باريس ماهوش عادي، معناها يلعب ويشطح في شطحان ماهوش عادي. يو شفت العباد اللي تلقاها مع كل احتراماتي، معناها فما bien sûr كعبات باهين، اما العباد اللي تلقاها هكا chaleureuse وتسلم وتفدلك كلها معناها des étrangers، ما تلقاهمش فرنسيس. فرنسي حاسيلو ماشيين بلفيل. بلفيل اكيد راكم سمعتوا بها، اللي هي الحومه نتاع التوانسة في باريس. هي plutôt كانت الحومه نتاع التوانسة في باريس الحقيقة، ما عادش ياسر تو، mais قاعدوا فما حوانت توانسة، restaurant ات توانسة. تحب تقضي tout ce qui سلعه تونس، تمشي بلفيل. وفي طقس كيما هكا صاحبي، نتاع صحين تونسي، معناها ما فيهاش. الناس اللي شافتنا على انستغرام هكا هبطنا story ات تاع عجة صحن تونسي وكفتاجي وعملنا vote خويا، بالاجماع طقس كيما هكا صحن تونسي ما فيهش نقاش معناها. donc انا ماشيين بلفيل نعملو صحن تونسي. كنت نحكي لكم على تاريخ بلفيل. على base بلفيل معناها نرجعوش ياسر، juste نمشيو من 1920 ولا الزون هذيك بداو يجيو المهاجرين، معناها اغلبيتهم كانوا يهود، يجيو que ce soit من بولندا، من اوروبا الشرقية يهود حسيب. ومن بعد في الستينات السبعينات والثمانينات ولات من Nord Afrique، اغلبية اللي يجيو من Nord Afrique ويقعدوا في بلفيل هما توانسة. اليوم فما اكثر شناوه ولا برشا شناوه، معناها déjà كان فما restaurant تونسي كان الحقيقة ما خلطش عليه انا، مولاه توفى، هو تونسي يهودي والله نسيتو الاسم، mais قال لي كانت عنده ماكله رهيبة معناها. حسيلو يلا احنا باش نمشيو نوريكم خويا شم حوالي ترادي شم كذا، نوريكم الجو و bien sûr ناكلو الصحن التونسي ونعطيكم رايي. الحقيقة مانيش م expecté حاجة كبيرة برشا، surtout ما نعرفش حكيت فيها الحكاية معاكم قبل ولا، mais شفت الخضرة واللحم والغلة حتى الدجاج معناها لهنا ما القوم تاعهم ناقص ولا كيفاش، ما نعرفش كيفاش. كيفاش نفسرها، معناها تحسهم ياسر chimiques. تو مرة كي نتعدى نقضي نهزكم معايا نصوروا. برجولية معناها امور لون هكا تشتهيها، كعبة الخضرة ولا كعبة الغلة ولا اللي هو معناها، mais امور مطعم بعد كي باش يطيب بيها ما ماهيش هدرة الحقيقة. حتى اللحم كيف كيف معناها. والحاجة هذه معناها point positif كبير على الاخر لتونس، وان شاء الله يقعد هكاك معناها. ان شاء الله تونس ما تمشيش في ال pesticides. نتصور انا هذا تصور انا نتصور من ال pesticides معناها. يا احنا اي حصيل وين هيا ما نطولش عليكم. يلا داخلين باش تشوفوا الماكله، باش تشوفوا بلفيل، مش نقعد نهر عليكم. يلا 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 تقابلوا غادي. Ciao tutti مرة أخرى خويا، أنا وصلنا بلفيل ولا plutôt السلام عليكم، أنا في بلفيل خويا أو معنا سليم. احلى ناس. سلوم حب الترجي مسكين. اي محروق. اسمعني فضلك وبعد تقولوا ليش بيك قلت مسكين يحب الترجي، تعملوا لي في كل افلام. فضلك وعلى خونا سليم بريقلة. أسيلو أنا تو في بلفيل، ثم عطار نحب ندخل نوريكم هذا فيه سلعة تونس الكل، وبعد نشوفوا وين ناكلوا صحين تونسي. فما adresse معروفة اسمها دي نابولي، ما نعرفش باش نمشيو لهذيك ولا بلاصة أخرى. Mais normalement هذا الكيس الكبير هو وذولي احنا نمشيو على اليمين صح؟ مانيش sûr، نثبتو. اي normalement هاو. شنو قال صحافة؟ غطت راسها. ريتها بالله ركزت معها انت. مش فاهم بعدين نصور بالعكس. ما نعرفش علاش حسيت تمشي طيح انا. لا لا مريقل مريقل. هي ما بدنا تمشي في الظل. هو مسكن اللي راني هكا عنده الحق، معناها خلينا نصور. هي ظهر اللي يجي هكا يراك. اي اما انت من بعيد مش باش تركز معاها معناها. اي est-ce que هكا ولا آه. قديش مازلت مانيش مرتاح 100% وقت اللي نصور في الشارع معناها، فهمت؟ اسلوب العباد ماشي جاي. لأنا وصلنا للعطار، نكملوا السيجار وندخلوا. هو دكان تونسي، épicerie الصباح. عشت نشاور قبل نصور ولا سيروا déjà تشوفوا هاك ترى في الحكوك، ترى في الزيت، بطاطا، بوقة، أبلة، كلش موجود. هذا من برا فهمت؟ هاي خلينا ندخل شاوروه قبل. السلام عليكم شيخ، قاعد تصور فيديو خلقك؟ عادي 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 حتى على الفيديو. هاي يرحم والديك. حسيلو هاو الاجواء. صار شوي هاو الزيتون السبة، الهريس العربي. اوه برجولية sûr باش ناخذ الاجواء. ها خويا هنا الحلويات ماجور، التوك، السيدة، الكوشو، الصبليت والبريك، اجواء الكل موجودة. هنا الكسكسي وكل برغل وكل لوبيا فول وكل هكا. هاو المقارن خويا، هنا الحكوك تون هما مش توانسة. هاو الشامية، زيت الزيتونة، هاو الفلفل الشاي، حتى الفلفل الشاي فما صح والله ريحته فيها. عم نصوروا هذا لهنا عاملينه. هاو المنار خويا، خطة المنار. لا قد ايه خويا نعطيكم الاسوام. ترى الحكة هذي مش حاطة عليها. الحكة الكبيرة حلق الواد ب4.5 اورو. والله باهي هذا، اقسم بالله 4.5 اورو باهي. Chef, c'est combien celle-là؟ الأربعة ب 12. هذه اي بالي باش ناخذ الكعبة هذه. يا خويا السردينة زاد اللوطة ريتها. هنا الحلويات، نعمل طلبة الشارع الأخرى طلنا، من بعد نرجعو هنا. ما فماش حاجة كبيرة من هنا، هذا juste partie الباردة. En fait هو à la base معناها فيه سلعة تونسية mais خلطة، معناها هاكا ملصوقة. اي برا خويا كان ناخذو. شوف. 6 ب 10. الستة ب10 هذا. المنر الاصفر. اي، وشو الفرق بينه وبين الاخر؟ juste الزيت بتاعه. هذا شنو؟ نباتي واحد. واحد زيت زيتون. زيت واحد زيتون. نباتي. نباتي يعني. اسمعي، فما المناري تلقاها خضرة الكل هي. الخضرة ما فما كان الحمراء، كان تحب الخضرة ما فماش. خضرة ما فماش. الخضرة تلاقيها بتونس. اي. كله طن الشيف تاع سوريا. لا ما فماش. كيف الساقس هذاك؟ زعما ناخذ، والله باهي 6 ب10 هيك. قداش فيها من جرام؟ بلا شوف بس خلينا نشوف انا هذه تحق الولد. قداش من جرام فيها؟ 140. شاف هذا نعبي وحدي ولا؟ عبد وحدك، عبد وحدك، عبد. اي sachet غادي نلقاه. sachet موجود، sachet. Parfait، يرحم والديك. يعطيك الصحة. كله كيف كيف، tout est même prix؟ هريسة 10، 5، 6.5. Non, pour le reste, je parlais des olives. 6.5، كله كيف كيف. Ok, parfait. Non, je vais faire. Merci. كي نحطكم لنا شنو تشوفوا. والله كان عجيب. هذه خويا الاجواء في بيلفيل، وبرجولية انا دخت بالجوع صاحبي. والله لازمنا طول نمشي. السلام عليكم. لازمنا نمشي طول لدي نابولي، sinon باش نهبط نشري من هنا. خذينا المالح تن لعبة بريك خويا، اتكلف 28 اورو. اخلاقي دايرة 28 اورو. اما هو راهو اللي غلاها البريك يعني. مش البريك، التن. طن 10. التن صح، 6 ب10. هنا حصيلو بلفيل هي OK مع برشا توانسة، mais فما من الجنسيات الكل، surtout المغاربة، مع المغاربة. سلام سلام خليل، تفرجي خويا ما شاء الله. اللغة الرسمية ديالك. لا sûr ما تسلم، سلام عليكم. صباح لبسها. وربي يخليك خويا. نضرب شي يلعبوا، نضرب شي يلعبوا، يشطحوا تقريبا. يشطحوا. شنو الشطحة هذه اللي يعملوا فيها؟ على الحيوط. يترميو على الحيوط، تعرف شنو يعملوا صح؟ هكا voilà، هذول كنت تشوف فيها معوجة، هيا انا استويناها. شفت صاحبي تو تلقى العربي يضحك لك ويسلم عليك. على تاخذ خويا في الاجواء، تلقى العربي يسلم عليك. واحد اخر خويا، اسمع قالوا فما بندق. تلقى العربي يسلم عليك، يقول لك مرحبا. هذا restaurant جزيري، جزيرية هكا restaurant اتهم، حط لك ال brochette ات واللحم وانت تختار ويشوي لك. عسير قلت لك تلقى العرب يسلموا عليك، يفرحوا بيك، تلقى في السوق. الفطاير. اه، الفطاير الفريكاسي يا خويا، اللي يحب البامبالوني فريكاسي. اه، الفريكاسي والبيتزا tranche والمسمن والملاوي والمقروض واليويو. ذول هو اللي نابولي من الشارع الاخر. أوه. اه، restaurant واحد اخر خويا هيك تعجب. السلام عليكم، ربي يخليك اخوي. شنو هو اسمه؟ قولوا لهم. مرحبا بك اخوي. هاو ماكله تونسيه، هاو شباتي المهديه، هاو الطاجين، ما شاء الله. السلام عليكم اخوي، تحياتي خويا، ما شاء الله، ربي يعينك، تحياتي، سلام. والله يا صاحبي باهي شهي. اه اي، ديكور تونسي، جو تونسي. زعما دي نابولي خير. هاي هذا شنو نصحونا. مش فكرة أنا. اه، الدقلة، ايه الدقلة، ايه الدقلة. اه، الززار اخوي، الحلال، الدجاج، ربيع الدجاج، شطر الدجاج، والاجواء حفالي والاجواء صيفي وفريقي واعمل follow. شو بيك تفرج ماكش عامل follow؟ راه اعمل follow وتفاعلوا معي، تفاعلوا معي. اوه، ملا شمس يا صاحبي، برجولية تنقل ولا تنزل. ايه، وين دي نابولي؟ قريب شي نوصلوا. هاو الجو هذه ناس تحفونا في بلفيل. وطع القلب. السلام عليكم. هذوما شكون يذكرهم؟ هما في كل قرار bueno bueno. bueno bueno. او خويا، هذايا دي نابولي 2 وهذا دي نابولي 1. هذايا متاع ملاوي وشباتي وجواكا، وهذا خويا متاع بلاوات. متقلق حسيت. هذا يبين. صعب المشكل، ما المشكل بالواقفه. فما deux options، فما هذا، فما الاخضر، اما ما حسيتش شيء خير، فما انوت زاد. هذا تك تك. اه لا، هذيك امور option ات، فما يجي 4 اردونا. اي، عجبكم واحد غادي. والله فما واحد صفصاف هكا مش خايب حسيت، اما ما نعرفش اسمه كيفاش. كلهم ب10، كلهم ب10. إيه، من الاخر ما نعرفش قبل. تصور كلهم 10، يعني هذوما 10 10. ايه صاحبي امريكا نعديه. ايه، السلام عليكم، قاعد نصور، يقلقكمش؟ لا، ما تصور المعلم. وين المعلم؟ انا بالله ما تصورنيش، انا بديك. اه ايه، انا نصور في روحي قاعد تو عادي. انا ما تصورنيش او منه، تلقاه في القهوه. مش عارف ولا كش في قهوه. بالله خلينا نشوفوا المعلم. لا لا، ما تصوروش، ملا جوجيمة صاحبي. هيا وقال يصور مريكل ما خي مشاو commandé ولا شنو؟ الحبيب الداخل. السلام عليكم يا ودي، مريكل مريكل، صور في روحي. باه اه، هيك هيك العروسة، اه هيك العروسة اللي جينا على خاطرها. هاي اوه. بسم الله، صحتكم يا رجال. Merci, merci, sauce. Quelle sauce؟ هنا هنا تنين. تسمي اسمه ملوكلو، تسمي اسم حار الاحمر، بصل حار، بصل الاحمر يعني شلفر، شلفر الاحمر قوي. لا لا عادي، غلطة صح. لا لا، انت تحبها طيبة، بدي ناكل طيب. هذه بريكة لما 10. شو بريك؟ ولا اسية بريك. يعمل garniture. مع البريك ما سمعت. سوا ثلاثة. سبحان الله. انا يا صاحبي دوبامين. والله هذا فيتامين كيما يزيد. فيتامين دي. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، بسم الله ما شاء الله. مشكلة بعد. تاكلوا بالخبز؟ ما صعب برشا. اللي بدي بالخبز بعد ما عادش. لا كلام. كل شيء جاتني بالخبز. انا ولكن جاي خبز سخون ناكل كامل الخبز انا. أما هذا كل شيء تكملوا كل بالخبز. أنا في العادة نكملوا بالخبز. والله برشا. اللهم صل على النبي. من الفطور يا خويا، من الفطور تاع تقييمه الحبيب، اعطينا خويا. 10 على 10 ولا. بالرسمي بالرسمي. برجولية quantité باهية. بالله 10 تعطيه؟ ولا 10 على 10. انت بالحق 10 تعطيه؟ يزي بالله. وانت سليم يا خويا. quantité généreuse ولا. يعطيني الصحة. صورني. يا زيح، شنو رايك في صحن تونسي؟ يلا تشاو tutti، توا عملنا صحن تونسي بالفيلو، bueno bueno. Bueno bueno، sí sí sí، ترونادو 10 على 10. كلمة العطوشي. كلمة العطوش. هنا مهبول، هنا مهبول. اهو بخانو. برجولية هو فطور عالمي، عملنا ضغط. عندي توكل تاكل بندق. يا بندق يا بندق، انا تعبت من المشي بالحق يا ودي يا درجين يا والله كرشي تنفخت بالحق. معلش كان نجم نصور لكم معناها. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. اوه يوي، ملا شمس هذه. تعرف شنو هي هذه؟ الولاد متاع تهبط البحر، تقمر لها تركينه ظل، تقعد تتفرج فيك الموجه. شلبك شلبك. وما نعمل شيء، عرفتك اللي dolce far niente. ما سامحوني دول. اوه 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 ها اقوى شمس منه. اوه يو. ايش فما يا معلم؟ اوه يو يو، امشي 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 يا صاحبي امشي. اي وصلنا، هيك هيك. اوه اوه، فرحت هيك وصلنا. على اليمين هي، مش كل مقابله مقابله. لا يا ولدي، مازلت على اليمين. بدي هيك مثل. وراس صاحبي مازلت على اليمين، الكراسي اللي برا. أوه. شوفوا الحيط الجرافيتي. يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا. ريت كيفاش، ريت كيفاش. صاحبي العطوشي مبشر وشيشه. والله مبشر شيشة. اقسم بالله. اوه يو يو، صح، هذا هو المطلوب بالضبط. زاد السلام عليكم. صورك عادي ولا لا؟ ريت الاخضر. مش عادي. راجل قام سلامي خلع عطوش طار. السلام عليكم. السلام عليكم، كويس تي. زوز. مش تاخذ شيشة ولا زيت؟ كان فما ثلج glaçon. شيشة اش فما بالله؟ اما ياخذوا les amandes. بعد. فما رامي. ما غير خلينا نحكي. اه OK واضح. مالا بلاصة راك شوف. C'est à combien؟ Ça vaut les quoi؟ C'est parfait, et après vous décidez. C'est à vous de décider. C'est bon, Et c'est pour avoir une idée, c'est à peu près. Tant que vous Bonne moyenne en fait. Non, bah, c'est ce que vous voulez, c'est ma philosophie, c'est ça, comme ça, si vous êtes content, si vous trouvez ça moche, On a terminé le portrait. Ok, je vais faire un portrait. C'est possible de rester comme ça et parler avec les amis et voilà, vous faites entre eux. Ça prend 5 minutes. Ok. Et vous restez, vous parlez, vous pouvez fumer, mais vous gardez votre tête dans un axe. Ok, je reste comme ça. On peut filmer? On peut filmer, ça vous dérange? Bien sûr. Ah, ça filme là. Oui, mais mais vous ça aviez me fait- prévu? Non, il est un youtubeur. Ah ouais. Non, je fais un vlog maintenant. Ok. Mais est-ce que ça vous dérange que je Ah filme? non, pas du tout, au contraire, ça me fait de la pub, non؟ الملك اشرف الثالث. تعمل له جواري. يجي مرة واحدة. شو صور؟ Non, non. Vous allez dessiner aussi le Jabed avec lui? Ça, non. Le Jabed. En tunisien, Ça, Jabed. c'est Jabed. Ça, c'est Chicha. Oui, j'avais chicha, mais je n'ai jamais entendu. Jabed, c'est la traduction du mot tirer, le tirer. Ah, tirer. Ou bien le tireur. Et ça, c'est Mabsem. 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 Et ça, voilà. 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 C'est bien, j'apprends des choses. Nous aussi, c'est un prix libre. Pour apprendre. Et voilà. Ouais. لحظة نثبت في الميكروفون. والله oui. والله هو. فما منه. Les yeux sont Je peux voir les détails. راح حسيت روحي ازين في التصويره فرقم. اعطينا رايكم، شبه الروحي ولا لا؟ صراحة j'aime trop, merci beaucoup. Bravo. Merci, modèle. Merci. Je vais écrire la date et signer un petit peu en bas. Juste là, une seule seconde. Il filme avec des Ah bon? Ouais. Ah, C'est la nouvelle technologie. C'est incroyable, c'est des Ray-Ban. هو ولا مش هو؟ Mais il faut que j'ai ça moi aussi. Ouais. هو ولا مش هو؟ قلنا في ال commentaire. Allez, merci. J'écris la date en français. Oui. والله كان اعطيناها هي لبستها وهي تصور. Vous voulez porter, faire la signature? Excusez-moi. Faire la signature. Ah, Porter la lunette Ah. et ils ont besoin de la signature. Ah oui, trop tard, mais. Mais oui, c'est pas grave. Regarde le ciel, je me dis que t'es peut-être bien. Assis veillé sur les miens. Y a des soirs où tout est remonte, dans ma tête comme une flamme qui tremble. On a vécu des guerres, des C'est marrant. Vous venez de Tunisie? Oui, exactement. Et vous habitez en France? Oui, travaille ici. Des nouveaux Parisiens. Bienvenue. Merci. Ça fait vraiment plaisir. مرحبا بكم شكرا. في باريس. شكرا. وصلنا لاخر ال vlog، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تكونوا عملتوا جو. يلا ما تنساش كل like، subscribe، تبعنا على الانستغرام والتيك توك. قابلوا ال vlog الجاي يا خويا. يلا وفريقي لو واعمل follow.